والله العظيم اقسم لك بربي الكريم يا كريم، اذا مشيت لعند الجزار، اذا قال لي الناس كتجي سبعه كتقول لي عطيني 7 دراهم د اللحم، فولاد صالح مشيت لعند واحد الجزار تماك باش ناخذ من عنده اللحم، قال لي السي بدينا كنهضروا في هذا الموضوع، لقيت عنده شي بيض تيبيعوا لشي حد، قال لي الله يخليك الا بغيتي تاخذ من عندها تعاون هذا السيد هذا، راه مسكين تيبيع داك البيض ديال الوز تيبيعو ب5 دراهم، وكتحشم بعض الخطرات تشطر مع شي واحد اللي هو مسكين. قال لي كيجيو عنده ب7 دراهم، تصور 7 دراهم د اللحم اش غيدير بها؟ قال لي ما اش غنعطيه 7 دراهم، اعظم نعطيه، تصور الناس كتاخذ 7 دراهم د اللحم. او راه الله يكون في العون، راه من الراجل كيدخل عند وليداتو وكرامته كتضيع لانه ما مدخل لهم والو، تيحس صعيبة، ماشي صعيبة بزاف. الفقر، الراجل ما تيحسش براسو راجل اصاحبي، المراة ما كتحسش براسها مراة، ملي كتلقى راسها انها ما قادراش subvenir aux besoins ديال ses enfants، وحنا تنكذبوا عليهم، غادي نديروا غادي نعملوا غادي.